أي علاء الدين المرأة الخدوم والفتاة الخدوم، وكمثال مولاة الليمون. انت شفتي الفيديو كي جاتك هذيك الكادحة؟ وهي الحياة كفاح يا أخي العزيز، والإنسان كادح لربه. هي الكلمة ديال الكادح لربه هي عندها أسباب ودوافع، عندها خفايا وأسرار، وعندها اندفاعات على واحد المقاييس. غادي نقول لك ما شاء الله التي تتعمق فيها وتشوف المغزى منها وتغزو بالفكر ديالك. هذه المحطة هذه راهي غتوصل، غتمشي سلسلة تغتوصل للسلسلة ديال الحقيقية، وغتلقى كاين البعد في الحقيقة، فهمتي ولا عمي؟ وكاين الأبعاد الكثيرة. المهم هذه أشياء جميلة في الحياة. على كل حال أن الإنسان الضرورة تبيح المحظورة وللضرورة أحكام. هذه إنسانة يعني إحنا غنشوفوا خديجة عليها رضوان الله عز وجل، يعني زوجة رسول الله سلام، يعني في الجاهلية وجات واحد المحطة يعني في الجاهلية، وحينما نقول جانية تكون الدلالة على أن هناك خروج عن طريق الله، أننا خروج على شرعية الرب، أننا خروج على ما هو حول من حول قوة الله لعباده على أرضه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حينما تلبس فقل لا حول ولا قوة لي في هذا، وحينما تأكل أو تشرب فقل لا حول ولا قوة لي في هذا. وهذه الحياة برمتها، وهو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم، وكان عليم بأحوال خلقه. ثم قال للملائكة سأجعل في هذه الأرض كما قال، وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، وما جعل هذه الخليفة إلا لتستخلفوه لعبادته، وليس لهذه الأشياء الذي يحيوها الناس. هذا من اختلاق الناس، وهذا الدليل فيها أن خديجة في الجاهلية ليس ذلك يعني في محطة ما شاء الله، إنما في غير ما شاء الله، إلا أن الله مشيئته برحمته يواصل بها عباده حتى في الأحوال التي لا يشاءها هو. هناك لو سرنا في مغزى هذه الأمور وغزوناها بفكرنا وتعمقنا فيها وصرنا فيها سلسلة تلو سلسلة حتى نصل إلى السلسلة الحقيقية منها، سنجد الإنسان يتعب نفسه، والإنسان على الأرض في تعب، وهذا ما لا يريده الله لعباده. لذا قال هو عز وجل في المنطق الحر المحرر لديه في علمه السابق: وما فتح لما أغلق من أمور في الحقيقة مغلقة وتدور في دائرة المغلقة حتى تمحى وتنبذ وتفنى، ويبقى الأمر لله وحده، فما عند الناس ينفد وما عند الله باق. ها نحن قد دخلنا هنا في غزو فكري، والله لو وصلنا إلى الحقيقة لأصبح الإنسان على الأرض ليس له هم من الدنيا. اللهم لا تجعل الدنيا مبلغ همي، لا هم له في هذه الدنيا، ولا يهمه أمرا ولا شيئا منها، لأن ما خلقه الله وخلق الجن إلا ليعبدوه، لا ليطعمون ولا ليرزقون. هو الله الذي يطعم ولا يطعم، وهو الذي يرزق، وهو الذي يرزق وبغير حساب وبغير احتساب. إذن هنا النداء: عبدي خلقتك لتعبدني لا لتلهو ولا تلعب، فرزقك مضمون عندي فلا تتعب. حتى تلك الأتعاب التي تتعب نفسك وأنت تخمن على الله أو تعمل له الأسباب أو الدوافع، فهذا سوى اختلاق منك وليس مني. أما أنا قد أعددت لك الحياة برمتها وكل ما تحتاج له، وزدتك على ذلك بالحسنى، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، والحمد لله على خير نعمة في هذه الحياة، ألا وهي نعمة الإيمان قبل الإسلام، قبل المنزل الذي جاء بالعلم والأدب ليصقل هذا الإيمان في قالبه الحقيقي. يا أخي العزيز، ها نحن قد بدأنا الغزو الفكري في هذه الأشياء لنعمق فيها سلسلة لنصل إلى حقيقة الأمر دون هذه الأبعاد ودون البعد عن الحق والحقيقة. إذن انظر يا أخي وانتظر، انظر وانتظر. اسمع يا أخي، خديجة كانت في الجاهلية، ولولا تلك الجاهلية لما دفعت بها لتلك التجارة التي وإن كانت في زمانها ليس بالتجارة التي دخل بها محمد صلى الله عليه وسلم. هي كانت في تجارة الذهب والدراهم، لكن محمدا جاء بالتجارة الأخرى المناقضة لهذه التجارة، ألا وهي التجارة التي لا تبور، والتجارة التي لا تنفد، والتجارة في الحقيقة التي هي مبنية كما قلنا على المقايضة بقضاء قد قضاه الله فيه، وبالزيادة والحسنى منه. تأتيني كفلا أعطيك كفلين، تأتيني قيراطا أعطيك قيراطين، وإن الله يخلفه. أنت تأتي بالشيء الذي
تأتي به وتأخذ ما تحب وبلا حساب بيننا. إذا هذه الحياة في الحقيقة صار الإنسان فيها متعبا من هذه الأتعاب التي يتعبونها الناس من قليلها وكثيرها ومن صغيرها وكبيرها. وهذا في الحقيقة ليس من خلق الله، هذا من اختلاق الناس لهذه الأمور في حياتهم. وهذه الحقيقة لن تظهر حقائقها وأسرارها إلا غدا يوم القيامة بين يدي الله، اليوم الذي في الحقيقة إلا من أذن الله له فقال صوابا. أما اليوم هنا الكل يجادل، الكل ينازع، الكل كيف يرى، الكل كيف يفهم. هذه هي الحقيقة. وفوق كل ذي علم عليم، وكما قال وفرقنا بينكم في العلم والرزق درجات، إلى أن خير رزق وخير علم ما كان لله وما كان من الله وإلى الله عز وجل، إلا أنه الضرورة كما قلنا تبيح المحظورات وللضرورة أحكامها. إلى أن هذه السيدة أو أمثالها من الشبان شباب أواء كانوا ذكورا أو إناثا، ومن الرجال والنساء سواء كما كانوا في الحقيقة، ولولا دفاع الله المستضعفين على الأرض رغم تلك الخضم وتلك الخوض قد يخلق لهم ويعينهم عز وجل في تلك الاختلاق على أمر يعينهم في حياتهم وحلالا طيبا، مثل هؤلاء الناس، مثل هذه السيدة مثلا صاحبة الليمون التي ظهر عنها الحديث هذه الأيام. إنه شيء جميل، فتاة في الحقيقة تعين على أمر، وإن كما قال الخدمة لأجل الوالدين، لأجل كسب القوت للوالدين أو الأولاد، هو في الحقيقة لخير من الجهاد في أرض الميعاد، هو جهاد في حد ذاته. الحق أقول نحن تعمقنا في هذا الغزو، وأنا متأكد أن الناس في الحقيقة وخصوصا منهم النابغون والبالغون وتلك الحكماء وتلك الناس الأذكياء سيتأملون أو يتفكرون في هذه الأمور ليرون الحقيقة المطلقة من هذه الحياة، أن الله قد خلق الإنسان في الحقيقة ليعبده لا ليطعم ولا ليرزق. هذه أمور قد سخرها الله وأعدها لهذا الإنسان قبل أن يكون شيئا، وما خلقه إلا لعبادته. إلا أنه الحمد لله كما قلنا إذا صارت هذه الأمور رغم هذا الخوض وهذا الخوض هي تصب في كسب القوت الحلال الطيب بالأشكال السليمة الجميلة الحليمة، هذا والله من باب الإيمان. ولولا دفاع الله المستضعفين على الأرض، وسندخل مدخلا آخر في لقاء آخر وفي حديث آخر، وهو لا زال الارتباط، لأن هذه الشجرة التي تحمل هذه المواضيع الروحانية هي شجرة موحدة، موضوع وسلسلة تربطها بسلسلة وحلقة بحلقة لتتم هذه المسيرة إلى دار المقامة إن شاء الله. ونحن على العهد المقدس وعلى الوعد الذي لا يخلف والعهد الذي لا ينقض، وعلى ما جاء به ربنا رب العالمين، ولا إلا أن يبقى هذا الأمر الذي أحبه الله لنفسه لدار البقاء. وإن كان هذه الأمور الدنيوية فانية لتزول منها الأشياء التي لا علاقة لها بالبتة بالحق والحقيقة، ليحلل الله الأمور في مسارها الحقيقي لتصير الحياة آمنة سالمة في شاطئ الأمان الباقي لنا وإياكم ولمن آمن بالله جميعا ولمن أسلم وجهه لله، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والله سيد الأئمة في العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعانكم الله عباد الله، وخاصة المستضعفين المساكين واليتامى والأرامل وأبناء السبيل والمحرومين. أحييكم جميعا من قلب خالص لله عز وجل، إلى اللقاء الأكبر.